هناك شيء لا يوجد به بداية ولا نهاية. الكون. نعم. الكون. لا يوجد له بداية ولا يوجد له نهاية، ما نعرفوش هذا الأخت. خمم شوية، اقتراحات. لا يوجد له بداية ولا يوجد له نهاية. العمر. شيء لا بداية فيه، لا ما فيهش بداية وما فيهش نهاية. ما كاش اللي عنده هذه نهاية، كاع عندنا نهاية. هذه الحاجة كنا نقرا فيها في الرياضيات. قرينا فيها في الرياضيات. فلسفة. قلت لك الرياضيات قلت لي فلسفة. كرة أرضية. هي جاية في الكرة، يعني فيها كرة، صح؟ حاجة كنا يعني نرسموها في الرياضيات. دائرة. هناك شيء لا يوجد به بداية ولا نهاية. دائرة. نروح يعني كتسلكها.